عسلامة. عسلام. شو اسمك؟ رحمة. منين يا رحمة انت؟ أنا متشيكة ما نحبوش شيء. متشيك اما ما تحبوش، direct قلتها لي. جيت تحوس في تونس؟ أي. احكي لي على تونس، وين مشيت، وين حوست؟ مشيت لل مرازقة، حمامات، نابل، كروان، لهنا. ما شاء الله حوست فيها اكثر مني انا. عجبتك تونس؟ عجبني تونس. برشا؟ برشا. شنو اللي عجبك فيها برشا؟ عجبني كل شيء، أما كان له سقف القاعة اللي تعيشوها العباد وكل شيء. أنا نحس روحي تونسية مش تشيكية. تقلقت من الوسخ؟ أي تقلقت. تحب بلادك تشوفها في تصويره مزيانه انت؟ أي. وكيفاش، قل لي، احكي لي ساعة شنو كليت، وين مشيت، المهرجانات حضرت والا لا؟ كليت ملوخية. أبن حاجة ملوخية كليتها؟ أي. مشيت لعروسات تونسية؟ لبلابي عجبك؟ أي. مشيت لعروسات تونسية ولا لا؟ زلت لا. أفراح ما مشيتش. تحب تقعد في تونس تعيش؟ أي. وين باش تعيش في تونس أنت؟ مش نحب نعيش، عنا دار نحن في المرازق. عملت أصحاب في تونس؟ أي. شو اسمها صاحبتك؟ رانيا وسراء وتقوى. وشنو لعبتوا مع بعضكم؟ غميضة، كل شيء. شنو الفرق اللي يخليك قلت لي تحب تونس أكثر ما تحبش ترجع للتشيك؟ على خاطر في تشيك ما برشا رصيد فيهم، اما حاجة في تونس اللي ما عجبنيش كان هي مرأة تولد bébé وبعد لازمها تمشي تخدم، معناتها هي تولد bébé وبعد لازمها تمشي تخدم، ما ينجم فما ما بنك ينجم يعطوها فلوس شوي و في تونس هذه الظروف الاجتماعية نتاع تونس، ان شاء الله تتصلح بشوية بشوية. ما المراة في تونس تحب تخدم زاده راه، فهمتني؟ قل لي، حافظه قران؟ اي. اقرا لي شوية قران. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين، صدق الله مولانا العظيم. شكون حفظها لك؟ بابا، بابا يحفظ الإسلام وكل شيء، من بعد يشرب شوي. ما يصيرش، نقولوا ربي يهدينا. ربي يهدينا. ان شاء الله ربي يهدي الناس الكل. اما المهم هو زرع لك في فكرك اللي انت راك طفله مسلمة ولازمك تحفظ القران، حاجة مزيانه هذه. وحتى في تونس ما يعجبنيش اللي هما كل touristes، كل شيء من République وكل شيء ما يجيو لتونس بلاش فيزا والعباد معناتها اللي هما من تونس يمشيو ينجم يمشيو كان بالفيزا لإيطاليا وفرنسا وكل شيء. تقول هما مصعبينها علينا ونحن يجيونا من غير فيزا كيكا. أي. تتقلق منها. ما لا، شفت هما، شفت هما من ال République، ما لا نحب هما حتى هما يجيو بالفيزا، مش كان من تونس يجيو بالفيزا وهما لا. ما كي يطلعوا صغار كيف كنتوا يخدموا في القانون هكايا ويعملوا لنا قوانين جديدة، تو نعملوا عليهم، نفرضوا عليهم حتى نحن الفيزا، حتى نحن بلادنا عزيزة وغالية، جوها كان بالسيف كيفنا نحن هكاكا. احكي لي ساعة على ماماتك وباباتك، كيفاش عايشة معاهم؟ عايشة معهم في الدار. اي، صعيبة معاك ماما ولا لا؟ وبابا؟ وشنو تعلمت في تونس تقضي؟ شنو الطيب؟ ها؟ تعلمت الطيب في تونس ولا لا؟ ومشيت للمدينة العربي؟ أي. المدينة العربي مشيت ليش؟ تونس العاصمة غادي مشيتش؟ أي. باش تقعد تقرا في تونس؟ أي. حضرة روح الأصدقاء جدد؟ أي. عاملة جو، فرحانة؟ أي. شريت الكتب والكرارس؟ مازلت لا، أما غدوة مش نشتري ولا اليوم. غدوة ولا اليوم. مش تقعد تعيش يعني هوني وفرحانة ولا قلبك أحلى من العسل؟ أي. احكي لي حاجة على تونس هكا مزيانة، قل لي كلام على بلادك مزيان. مزيانة، ما فيهمش racisme، ما فيهمش حتى شيء. عجبك يعني المجتمع التونسي عجبك؟ وفيها بحر وكل شيء. يعني تونس خير من تشيك في كل شيء. الحمد لله، هذه شهادة نعتز بها منك أنت. في بالك؟ قول تونس، قول الأطفال تونس يحبوا بلادهم كيفك أنت. انا نحبش يحبوا بلادهم، معناتها ينظفوها وكل شيء. اهم حاجة ينظفوا البلاد. هاي بدات عندنا اليوم، عندها جمعه تونس بدينا ننظفوا فيها ونحوا الانتصابات هذيك والوسخ وكل شيء. اي. بدات ان شاء الله تشوفها كما تحب بنتي، وكي تكبر كي تخدمها. يعطيك الصحه، ميرسي. عاش.